اليوم راح نبدي محاضرتنا chapter 4 على ال graph theory. ال graph كل شكل يتكون من V و E. ال V هي ال vertex، الرؤوس، وال E هي المسارات. فلو نباوع على هذا الشكل الموجود، نلاحظ أن الرؤوس A، B، C، D، وهكذا بالنسبة لبقية الرؤوس بالشكل. ال E تتكون من كل رأسين يكونون ال E، يعني ال line، ال path، الخطوط اللي هي تكون بين نقطتين. اذا بصورة عامة احنا شعدنا؟ ال graph يتكون من ال V وال E، vertex رؤوس، edges مسارات، okay. فإحنا إيش نحتاج؟ نحتاج بهذا الفصل، هو عبارة عن أساسيات لمادة الرسوم اللي تاخذوها بالمرحلة الثالثة. زين، نجي على مصطلح ثاني. شنو معنى degree؟ درجة. احنا هنا نحتاج عدة مصطلحات ونحاول كلها ناخذها ونفتهمها. هسه عرفنا انه الشكل يتكون من V و E. هسه عندنا مصطلح degree. مصطلح degree هو معناه درجة. الدرجة هو عدد المسارات اللي موجودة بكل vertex. يعني لو نباوع على هذا الشكل، نباوع degree ال A، درجة ال A 2. ليش 2؟ لأن كم خط بيها؟ خطين. درجة ال B شقد؟ 3، 1، 2، 3. درجة ال C 3. درجة ال D 4. ليش 4؟ 1، 2، هذا loop. ال loop هو عبارة عن خط عند نفس نقطة النهاية ونقطة البداية، فلذلك ال loop يعتبر خطين. إذا إيش قد درجة ال D؟ درجة ال D هي 4. إذا بصورة عامة أني هسه أخذت مصطلح vertex، مصطلح edge، ومصطلح loop، ومصطلح ال degree. هاي الأشكال اللي موجودة عندنا لا تحتاج تمثيل، انه اني شلون امثلها او شلون راح افهمها للحاسبة. الحاسبة بالنسبة لنا ما راح تفتهم انه هذا الرسم اخليه هو راح تفتهمه، لا، انه راح امثلها على شكل matrix، على شكل مصفوفات. لكن قبل ما ادخل بالمصفوفات اريد افهمكم كم مصطلح او كم شكل. يعني هسه لو نباوع على هاي الرموز الموجودة اللي هي الحروف، لو نجي على حرف ال A هنا، واحد يسأل يقول كم vertex بي؟ كم vertex؟ كم edge؟ فعندي 1، 2، 3، 4، 5، وهكذا بقية الحروف. فالمطلوب من عندكم انه هاي الحروف اللي موجودة ان تطلعوا لي عدد ال vertex الها وعدد ال edges الها وال degree، okay. زين، نجي هسه نلاحظ انه هاي الاشكال اللي موجودة، مثلا عندك هسه هذا الشكل 4، 7. هذا الشكل ايش بيه؟ واحد يجيب لي هذا الشكل يقول لي طلع ال V، طلع ال E، طلع ال degree، طلع، يعني كل المصطلحات اللي أخذناها نحاول نجربها على هذا الشكل. عندي V1، V2، V3، V4، V5، V6. إذا هاي بيها شقد؟ ست رؤوس. المسارات أما نكتبها E1، E2، أو نقدر نقراها V1، V2، هذا مسار، V1، V4، هذا مسار، وهكذا بقية المسارات. زين، يجينا مصطلح قلنا ال degree. درجة ال V1 ايش قد؟ 3. درجة ال V2 3. درجة ال V3 3. درجة ال V5 ايش قد؟ 1، 2، 3، 4، 5، 5، okay. زين، إذا واحد قال لي أريد أني هسه أعتبر نقطة V1 هي الكلية وال V2 أعتبرها البيت، أقول لك أريد all the path، أريد كل المسارات اللي توصلني من البيت للكلية، all the path، يعني أريد تكتب لي كل الطرق اللي توصلك من. راح تجي تقول لي V1، V2، V5، V6، وصلت.